عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جبت لكم كراتان بطاطا وحبه بصل، يعني اسهل ما يكون، اقتصادية 100%، غير ب 20 mille تقدري ديريها. جبت هنايا البطاطا تاعي، بديت نقطعها des rondelles رقاق بزاف، رقاق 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 بزاف، وتقطعي فوقهم البصل بهذه الطريقة، وتجيبي الكركم، الحرور والفلفله حمراء والملح وشوية تاع قرفه، وتخلطيهم، وكاس ونص تاع ماء ساخن، وتدخليهم للكوشه. وهنايا في bol جبت، درت ثلاث حبات بيض، درت لهم شوية معدنوس، وزدت لهم قرصة تاع الليمون، وزدنا التوابل اللي درناهم من قبل. وهنا بعد ما طابت لنا وكملت طيابها، شوفوا كيف جات. نجيبوا البيض تاعنا ونرموه من الفوق. حاولوا تدخلوا البيض في الجوانب. وها هو الكراتان تاعنا بعد ما طاب، ولا اروع واشهى ما يكون، وغير 20 دينار فقط. 20 دينار، 20,000 تقدري ديري بها هذا الطبق اللي راح يوكلك 6 اشخاص، 6 افراد من العائلة. ان شاء الله يكون عجبكم ونال رضاكم. ما تنسوناش ب like، اشتراك، فضلا وليس امرا. سلام.